اليوم 28 مارس 2017، احنا اليوم في ال Black Forest. اليوم في الصباح عملنا workshop يخص طريقة التصوير، وتعلمنا زادة كيفاش نستعملوا الكاميرا وكيفاش نستعملوا les accessoires نتاعها. بالاضافة لهذا الكل مشينا عملنا des interviews بعد ما اخترنا sujet خدمنا عليه، وقبل هذا الكل اخترنا localisation والبلاصه اللي باش نخدموا فيها les interviews. في العشية كملنا الخدمة متاع الصباح واستعملنا les vidéos اللي صورناهم الكل وحطيناهم في programme متاع مونتاج، وزدناهم كذلك ال musique وتصاور اخرين باش خرجنا في الاخر vidéo finale. وخذينا ال feedback من عند شتيفان باش نتعلموا من l'expérience هذيا وناخذوا les points positifs و les points négatifs نتاع الخدمة نتاعنا.